اتاي ما نشربوش اتاي يا الحبيبه، اتاي يا وبالشيبه، اتاي ما نحبوش اتاي يا وبالنعناع، اتاي يا ونبغي بزاف اتاي. صباح الخير الغزالات ديالي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كيف صبحتوا؟ صباحكم مبروك، تدخلي لكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتوا ان شاء الله وبراحه البال. الله يفرحكم هذا الصباح هذا والله يسهل عليكم ويعطيكم ما تمنيتوا. غير هي واحد الحاجة حطوها في بالكم وتعلموها مني، اللي ديما كنبغي نقولها لكم، انكم تعيشوا النهار بنهارو. عيشوا النهار بنهارو، عمرك تفكروا رزق غدا. غدا واش حنا ضامنين راسنا الغدا؟ واش غادي نعيشوا ولا ما غاديش نعيشوا؟ حطوا هاد القضية في بالكم، وديما كنبغي نقولها لكم. كاينين بزاف ديال الناس اللي غالطين، ولكن انا تعلمت بزاف ديال الحوايج، وهاد القضية هذه ديما سبحان الله فين ما كنجي كنقول لكم، ما عرفتش انه كنبغي نقول لكم كتهرب ليا من لساني. هاد النقطة هذه تعلموها البنات، الصبر نهار بنهار. عيشي اليوم، شري داكشي اللي بغيتي اليوم، داكشي اللي تشهيتيه طيبيه اليوم، داكشي اللي بغات نفسك ديريه اليوم. عجبتك ديك الحاجة خديها اليوم، خديتي لبسة لبسيها اليوم. ما تسنيش الغدا، ما تسنيش غدا، ما تسنيش رزق غدا. اشنو غادي يكون عندك غدا، واشنو غادي ديري غدا، وفين غادي تمشي غدا، واش غدا غادي يكونوا عندك ديك الفلوس، واش عندك ديك 100 درهم، واش عندك ديك 50 درهم، منين غتجيبيها؟ او ما عندكش فلوس منين غادي نجيب الفلوس؟ راه الرزاق الله، قسما بالله العلي العظيم الى هاد القضية هذه بالتجربة، الرزاق الله. كيكون ما عندكش يا كتلقاي فلوس في شي قنتيه، ما نقولش كتلقاي، الزمان صعيب انك تلقاي طايحة، ولكن ربما تلقاي طايح. ربي ملي غادي يبغي يرزق عبده غادي يرزقو الله، داكشي سبحان الله ربي غادي يرزقو باي طريقه، داكشي ديال الله سبحانه وتعالى. ديما هاد القضية البنات حطوها في عقلكم، عيشوا اليوم ما تسناوش غدا. حنا ما ضامنينش راسنا الغدا واش غادي نعيشوا ولا ما غاديش نعيشوا، او هنا لا ساعة ساعتين. ديما هاد القضية شي لا حطيتي هاد القضية في راسك، حطيتوها البنات هاد النقطة هادي في راسكم، غتمشي معكم الحياة حياة الروعة، وما غاديش تخسر البسيكولوجيه ديال راسك، ما غاديش تعصبي في راسك انك كتفكري الغدا ولا كتفكري السيمانة الجاية او كتفكري من هنا ل 15 يوم باش غتخلصي الضو. لك عيشي يا صاحبتي اليوم وتسناي غدا، عيشي اليوم تسناي غدا، الا وغتلقاي شي حل لك المشكل اللي عندك انت بالنسبة للمادة، يعني بالنسبة للحياة المادية غتلقاي داك المشكل. اصعب حاجة اللي كنعيشوها حنا كاملين هي الحياة المادية. اما الراحة لا بغيتيها راه تقدري تشريها انت بنفسك، الراحة تشريها انت بطبيعتك بشخصيتك بتفكيرك، تشري الراحة. ما عليناش البنات، هذا الموضوع هذا كنحاول انكم تفهموه كبنت اللي عاشت واحد الظروف اللي صعيبة بزاف، والحمد لله، يعني الحمد لله حتى دابا ماشي يعني غنقول لكم الحمد لله حتى دابا راه مازال بحالي بحالكم، مازال خاصني بزاف ديال الحوايج، مازال بغيت بزاف ديال الحوايج يعني، ولكن كنقول الحمد لله انني النهار اللي كنفكر فيه نقدر نخسر فيه غير 50 درهم. كيف ما قلت لكم، 50 درهم تشهيت شي حاجة ناخذها، تشهيت بنان نشري غير جوج ديال البنانات، تشهيت الفريز نشري غير جوج الفريز، نشري غير ربع كيلو ديال الفريز، ان شاء الله يجوني غير 10 الحبات، يجوني 6 الحبات، ناكل انا وحده ونعطي لولادي جوج جوج جوج. المهم حيدت هذيك النفسية ديالي، ما بقيتش محرومة من ديك الحاجة. كاين بزاف ديال الناس كيقول لك حنا ما باش غادي نشريو القضية غالية، راه بصح غالي، ولكن راه كنشريو غير جوج الحبات ثلاثة الحبات من الحاجة وكنكملوا النفسية ديالنا، يعني كناخذوا داكشي اللي تشهينا. علاش غادي نحرموا راسنا؟ على دوك الناس اللي كيحطوا او كيشاركوا باش احسن منكم، باش حسن منكم او باش حسن مني، لا غير شوية شوية من الحاجة والاقتصاد، وشدي يدك وغتعرفي كيفاش تعيشي. ما عليناش الغزالات ديالي، هذا موضوع واحد اخر غادي نهضر فيه وغادي نقول لكم بزاف ديال الحوايج اللي غادي تعلموا منهم الصبر. تعلموا الصبر من اختكم حسنه، الله يرحم بها الوالدين اختي، الله يرحم بها الوالدين. ما عليناش دابا، غادي نوض اختي نصايبوا واحد البريريد ديال اتاي. المهم انتم معايا هذا النهار هذا، داكشي اللي قسم الله غادي نشاركو معكم. ما تنسونيش من ال partage، اشتراك في القناة، اعجاب بالفيديو، وكنبغيكم بزاف واحلى متابعين. وحده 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 وحده، احبكم. اتاي ما نشربوش اتاي يا الحبيبة، اتاي يا وبالشيبة، اتاي ما نحبوش اتاي يا وبالنعناع، اتاي يا ونبغي بزاف اتاي يا البنات، اتاي بالنعناع، اتاي اتاي، ويلي لاي لاي لا تيرا لاي لاي لا. ها انتم البنات، اتاي. واه شي واحد النعناع، اش غادي نقول لكم، تبارك الله ما شاء الله، واحد الرويحه فيه، واحد الرويحه فيه يا اختي كطيح الزرزور من فوق السور، وحق الله العظيم. انا درت ثلاثة تشليله، هذاك الشيء اللي قلتوا ليا هو اللي درت. قلتوا لي ديري ثلاثة تشليلات، درت ثلاثة تشليلات. انا غادي نشوف اتاي كي غادي يجي اليوم. ديما اختي انا اتاي يجيني كحل، هاد السلطان هذا ما كنعرفش من جهته، ديما اختي فاقصني، ديما معذبني، ديما محشمني قدام عباد الله، ديما داك اتاي كحل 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 بحال كموارتي. ايوا اختي ها نتوما، ايوا بارك عليه، بارك عليه. نطفيو عليه شويه، نطفيو عليه اخواتي، ونخليو هذيك سميتها هذيك النعناع يطلق في هذاك اتاي. اختي درك نوض نحط دوك البيضات، سلقت واحد البيضات، بديت اختي بالبيض عاد اتاي. راكم عارفين باقي ما جاوش ركبوا ليا داكشي. اختي كلشي معطلين فيه هاد الناس هادو، كلشي اختي. هاد الناس هادو ما يصلحوا يديروا حتى شي حاجه، ما يصلحوش يخدموا اختي، من الاخير ما يصلحوا يديروا حتى حاجه. انا زهري جات لعندي وكوز في كل شيء. ها انتم. المهم البنات، سلقت بيضات، الدراري راه بداو جاهم الجوع. كاشير، جبن، الزيتون، خيار، باندوره، خيار باندوره واللبنه، هادشي اللي قسم الله. نشوف اختي هاد اتاي. اوه، واخيرا رجع فينا اللون، واخيرا رجع فينا اللون. ها هي البنات، راني نقصت اتاي واحد شوية ملي كنت كنشلل، تزاد اتاي. دابا عرفت القياس ديالو، دابا غنبقى ندير غير نضع على ريحه النعناع، دابا غنبقى ندير غير شوية حيت كيتزاد هذا اتاي. هذاك الشيء علاش دابا شللتو ثلاثة ديال المرات كيف ما قلتوا ليا. زينب نحطو ديال الماء. سكر فيه. السكر فيه. راه ماشي بحال الاتاي ديالكم، اتاي الترك ما كديرش السكر، هذا كدير السكر من الاول كديرو. هلا هلا لا ما نبرا ما نبرا. المهم الوليدات ديالي، دابا اختي كنشكركم على اتاي، الطريقة ديال اتاي، كنشكركم جزيل الشكر اختي. يلا بسلام عليكم، ماشي بسلامه، هانتوما معايا في هذا الفيديو ديال هذا النهار هذا. البنات هنايا شفت واحد التعليق ديال واحد السيدة بحال الام ديالي، الله يطول في عمرها ويطول في امهاتكم كاملين، الله يطول في عمرهم. ما بغيتش نكسر ليها خاطرها احتراما ليها، وقالت لي اسمع كلمتي، غادي نسمع كلمتك وغادي نبدل. المهم غادي ندير داكشي اللي قلتي لي في التعليق. انا البنات غنحط لكم التعليقات ديالها هنايا. الوالدة انا غادي ندير داكشي اللي قلتي لي. الوالدة ديالنا قالت لنا اختي جيبوا هذيك الطبلة نحطوها هنا، وهاد ال fauteuil نديو تحت الشرجم. غادي نشوفوا كيفاش غتبان القضية عاوتاني. على قبلك، والله الا على قبلك، حيت صافي عييت ملي شفت يعني كتقولي لي يا بنتي، قلت هذه راه بحال الام ديالي وما نقدرش نخسر ليها خاطرها. والله الا على قبلك، حيت عييت انا من دفع من هنا وجر من هنايا وقاد من هنايا، وليت باغا نجلس شي نهار ما يكون عندي لا شقه لا حتى شي حاجه، ومع الاسف كل نهار كيطلع الشقه. يلا ماشي مشكل، دابا غادي نحيد هاد ال fauteuil نحطو لهي، وغادي نجيب الكراسة نجيبهم نحطهم هنايا. الطبلة غنجيبها نحطها هنا في الحيط، حيت هنايا البنات اللي قالوا لي الطبلة هنا، الطبلة هنا راها ما جاتش، جات مضيقه، يعني جات واصله حتى لهنا، ما كاينش l'espace بحال هكا، l'espace ما كاينش، يعني ما عجبتنيش بلاصة تما كاين. يعني انا هنا راني ليت هاد البلاصة هنايا تحت التلفازه البنات، احتراما لتعليقاتكم، ما عجبتنيش هاد البلاصة هذه. المهم نوضوا نتوما تقعدوا، نوضوا شوفوا البنات، دابا يومين مع 3 ايام تقريبا يمكن ما جففتش، حيت صافي عييت اختي من هذاك التجفاف وداك الشيء، كل نهار نفس الشيء نفس الشيء نفس الشيء. شوفوا الرجلين كيولاو من التحت، هو دابا غير كنحطوا لهم الصبابط كيبقاو برا، هادشي كاع ما كندخلوا بصبابطنا. ديك الغبرة اختي ما عرفت منين كتجي، والله الا يلاه شطبت عرام ديال الغبرة ما عرفت منين كتدخل. ما عليناش، دابا يدخلوا يدوشوا اليوم اختي، كمل انايا الشقا والتجفاف وندخل ندوش اليوم. يلا نوضوا نوضوا من الارض، نوضوا نوضوا، دابا عاد جاكم التمحاط، سبحان الله. ادم نوض، هيدي زينب، زينب يلا نوضي، نوض كالك. المهم انا غادي ما غاديش نصور، غنحاول نقلب داكشي وعاد نرجع لكم. وهانا دابا خالتي، هانا كيف جيتك دابا، ها هي الطبيله في البلاصة اللي قلتي ليا. ها هي دابا ندير هذاك، كنصور من سناب، كيبان داك الاضاءة بزاف. ها انت في الطابله فين قلتي لي على الباب. البنات اللي قالوا لي على الزربيه ما ديريهاش بالعرض، ديريها بالطول. انا اصلا الفكرة ديالي انني نديرها بالطول، هذه فكرة سهام اختي، صافي وخليتها بقات بحال هكاك بالعرض. اما هي normalement لا، القول ديالكم نتوما خاصها تكون بالطول، فكري وفكر ديالكم. ديك البلاصة بقات خاويه، شفتوا اللي اللور دايرة فيها غير ديك التريه. هنايا ال fauteuil كيف ما قلتي لي خالتي هنا، هذاك الصغير جبتو حطيته وسط منهم، وهنايا جبتو تحت الشرجم، وتحت الشرجم ال fauteuil كيبان تحت الشرجم، تحت الخاميه كيبان زوين. ها هو خاصو دوك البولارات اللي كيداروا على فوق ال fauteuil، حيت غادي يبهات. على القول ديالكم نتوما غادي يبهات، كتضرب فيه الشمس كيف ما شفتوا. بغيت ناخذ ليه في ال gris، غادي ناخذ ليه البولار في ال gris، غادي نديرو calque. زينب تواليت calque. تمام. Otur şimdi ben vereceğim. Sen otur. نزل رجليك، يلا مسحتهم. وضربت الفوطويات واحد المسحه، ضربت عليهم تاني عاوتاني بواحد المسحه. انا راه غادي يعذبوني، هما بداو تاني الفوق. ها سمعوا الصداعات، غادي يعذبوني. الشي خليت ال fauteuil بحال هكا غيعذبني في المسيح، غنبقى ديما نمسح. راك عارفين اللي عندو الدراري غيبقى ديما يمسح. وبالنسبة للسهبايات الصغار، الطبيلات الصغيورين، ها انتم كيف ما كتشوفوا هادو، هاد الثلاثة درت ليهم بحال هكا. يلا git otur. هادي بقات بحال هكا. اللي كيبان ليا غندير الطابله ديال البيت الدراري، غنحطها ونحط عليها داكشي اللي كيحطوا، مثلا شي كتاب ولا شي حاجة غادي نحط عليها. لا، سيري بلاصتك لهي، كل واحد يجلس بوحديته، هي بلاصتك. يلا البنات نقص ادم الصوت. عرفتوا شنو اللي كيلعب دور في الصاله؟ هو انه يكونوا الديكورات، يعني يكون شي vase، يكونوا بحال مثلا كاينين شي ديكورات زوينين كيتحطوا فوق هاد الطبيلات هادو، واحد جوج ثلاثة، او عاوتاني تحطي بحال هكا شي ديكورات فوق هاد الطبلة هادي ولا فوق هادي، كيكونوا فازات كبار، يعني كيلعب دور. تكون شي طابلو بحال هكا في الحيط، شي مكانه زوينه. هذاك الشيء بشوية بشوية غادي نشريو. راكم عارفين البنات دابا الظروف والقضية شوية حامضه دابا مع الكرا وداك الشيء ديال السمسار، يعني خداو من عندنا، ماشي غير الكرا بوحديتو، خدا من عندنا السمسار، راكم عارفين كياخذ واحد النسبة اللي بزاف، خدا من عندنا واحد النسبه. المهم هنايا ها هو الصالون. الصالون غيبقى بحال هكا، حتى هكا جا زوين، عجبني، غادي يبقى بحال هكايا، غادي نخليها خالتي. ايوا انا راني سمعت كلامك. المهم انا راني مسحت دابا الارض، مسحت جففت هنايا الكوزينة كذلك، شوفوا واش نشفات. تكب ليا السطل ديال الماء لهيها في البالكو. غادي نحيد دابا هاد الزربيات هادو، نحلهم هنايا في الكوزينة ونمشي نمسح ديك الشرجم. شوفوا راني موجده ليها ال produit ديالو، نمشي نمسح داك الشرجم كي ب la trace بالصباع ديال الدراري، زعما رجعوه ماشي حالته. شوف غادي يبان لكم، شفتوه؟ شوفوا شوفوا من هنايا غادي يبان لكم. كل نهار الحمد لله، كل نهار كنقول غادي نجي نمسحو، غادي نجي نمسحو، غادي نجي نمسحو، وما مسحتو ما حتى شي حاجه. دابا عاد غادي نوض ليه، بما انني شقيت وجففت وكل شيء، يبقى ليا غير الحمام تا هو نضرب عليه بواحد الشيته هي ونحط شي حويجات يتغسلوا. صافي نشوف سديت الباب، سديتو. صافي هادشي اللي كاين البنات هاد النهار هذا، واي حاجة كاينه هاد النهار هذا غادي نشاركها مع الكبيدات ديالي واحلى واحلى متابعين. وكنحبكم وكنبغيكم بزاف، والله يسهل عليكم والله يخليكم ليا والله يفرحكم باش ما تمناو وحده وحده كلكم. اي وحده كتبغيني وعزيزه عليها وكتخلي لي تعليق ودير لي j'aime. المهم البنات هانتوما هنايا مسحت البالكون اختي كيف ما كتشوفوا. حتى انا ماشي البالكون، عفوا، مسحت الشرجم. عاد ولا دابا ولا كيبان داكشي ناضي، كيبان كان داكشي مضبب مع ما مسحتوش. ملي دخلت مسحتو جوج المرات، صافي ما عاودتش مسحتو. الدراري الصغار كيلعبوا فيه، ايوا راكم عارفين الدراري وقيسوا ويديهم كتبقى مصوره. المهم بقى البالكو تما كاين، خليت نسالي، عيت، دوشت للدراري. ها هما زينب مشات جابت الطاسه ديال الفقاص. ها هو الاخر مشبح. ادم، ادم عيني حمرين هاد اليومين هذا، ما عرفتش علاش عيني حمرين. هنايا زينب كضرب لنا في الفقاص. ياك قلت لك زينب اللي هي غتاكلي، غتمشي تاكلي فوق الطابله اللي في الكوزينه. الشعورات يا اختي تبارك الله ما شاء الله، يا اختي تبارك الله ما شاء الله. زينة كولي فقاس، تاكلي فقاس. زوين، كيعجبك؟ غنشوفوا ادم اش باغي، علاش شنو بغا يسمع؟ ها شنو هي الشكشك؟ شوفوا الثلاجة مسكينه ولات طالبه الشرع، ولات طالبه الشرع بهداك الشيء اللي فيها. ها شنو؟ خليني نتسارح وغنمشي نصلي. لا، اسمح لي، غنمشي نصلي عاد نجي نسخن لك. دابا انا نحيدو، انا نمشي نحيدو. بارد. بارد. الثلاجة علاش ما بقاش كتبرد كاع؟ ما عرفت مالها الثلاجه، ما بقاش كتبرد. شوف هي مالها. كنت بغيت ندير المحشي، ما كاين لا قرعه، ما كاين حتى شي حاجه. شوفوا، نطلع اللحم، ما كاين لا قرعه، ما كاين دنجال. ولوستي صيفطت ليا واحد شوية ديال اليابراق، وملي خدا مشات جابت مع عند صاحبتها، بغاو يجيبوه لينا، هذاك ما بغاش يمشي باش يجيبو. واحد الولد اللي كان جاب ليا التريات. ايوا الساعة كاع ما مكتب ليا نصايبو دابا. وهنايا ما لقيتش لا دنجال لا قرعه باش نصايب المحشي. حقا كانت باقا عندي واحد ال pochette ديال الدنجال، عاد مرت لوسي غادي نقول ليها ترسلها ليا. صافي صافي صافي، دابا تفكرت، صافي، حيت غادي يجيبوا اللحم ال resto، راه كيجيبوه من تما كاين. وداكشي اللي خاصني كنقول لهم جيبوا لي، جيبوا لي، جيبوا لي، صيفطوا لي، صيفطوا لي، صيفطوا لي. المهم البنات، انتم معايا هذا النهار هذا. الغزالات ديالي، اليوم غادي نشارك معكم اختي واحد الاكلة ديال الاتراك اللي كيديرها راجلي في المطعم، سميتها الينازيك بالتركيه، الينازيك سميتها. هاد الاكلة هذه معروفة غير في هاطاي، كيديروها الهطايين في الريستورات او ملي كيديروا المنغل، كيديروا اختي داكشي ديال المشاوي. انا كناكلها بزاف حيت كيجيبها ليا من المطعم. اليوم البارح مشينا كلينا عندهم اختي في المطعم، كلاو الدراري، كليت انا. كل مرة كل نهار كيمشي ادم ياكل، كل يومين، كل 3 ايام. قلنا شوية ما نعيقوش، الواحد هو اللي يحشم شويه، ما يكونش وجهه مصندل، ما نعيقوش. ما عرفتش اختي، مشيت دابا لل market، جبت دنيجيلات، ثلاثة ديال الدنجالات اختي بالحساب باش ما يبقاوش ليا. انا بديت كنشوي فيهم فوق البوطه، غادي نشويهم. قال لي محمد: فين غتشويهم؟ كي غادي ديري تشويهم؟ قلت لك حتى حنا المغاربة راه حنا خطار، ماما يشويو عا في المنغل الدنجال، ما يشويوش، ما تجيهمش هذيك الفكرة ديال انهم يشويو فوق البوطه، ما عندهمش هذيك الفكرة ديال يشويو فوق البوطه، عندهم يشويوها في المنغل، يعني يشويوها في الفاخر فقط. قلت لي اجي نقول لك كيفاش غادي نشويها، اجي. قلت لي حنايا عارفين كيفاش غنشويو، حنا ما كنشويو عا فوق البوطه حنيني. قال لي: كيفاش غادي يجي فوق البوطه؟ قلت لي غيجي على مزيناته فوق البوطه، غادي يجي على مزيناته. مشيت كنقلب على ال süzme yoğurt، هذاك اليوغورت اللي كيكون شوية خاسر ثقيل. البنات اللي ساكنين هنايا في تركيا هما اللي غادي يعرفوه، ماشي اليوغورت، süzme yoğurt. البنات اللي في تركيا هما اللي غادي يعرفوا داك اليوغورت، كيكون خاثر، كيكون ثقيل، غير خاص غير بالسلطات، كيدار غير بالسلطات، ماشي بحال دانون بالصوص. كنقلب عليه ما لقيتوش. المهم دابا صونيت عليه، يمشي يقلب عليه، هو يمشي يجيبو من شي market، شوفوا فين غيمشي يجيبو. دابا انا غادي نبدا. هاد الاكلة هادي كدار باللحم، هي سلطة عادية بالدنجال واللحم. اللحم كيتقلى مع الزبدة والدنجال، انتم غادي تشوفوا الطريقة كيفاش غادي ندير لها. عطيني ادم اللحم. دابا غادي نقطع اللحم، غنقطع اللحم شويه، غادي نقطع اللحم طروفه صغار. عطيني موس. موس. اه. سكين. اه، سكين. غنقطع اللحم طروفه صغار البنات. هذا موس. كيبغي شوية داك اللحم يكون، عطيني هذاك شويه، يكون اللحم خاصو يكون رطب اختي. Biz biliriz nasıl oluyor bunlar. المهم دابا الناس، انا غادي نخليكم نقطع اللحم ياكو، غنشوي الدنيجيلات ونعاود نرجع لكم. ايوا شوفوا البنات، محمد عاد جا، يلا غنبدا نقطع في اللحم. انا قطعت الفيديو ويجي. جاو لي الدنجال مشوي من ال restaurant، ها نتوما، وانا راه جالسة كنشوي فيه، ما عندي ما ندير. دابا غادي نشوي نكملو، نديرو زعلوك، كيعجبني الزعلوك حار. المهم هذا الجديد هذا، المهم غنشوفو كيفاش غنديرو لله. الدنجال هذا اصلا كنشوي فيه، غادي نخليه كيف ما هو. هنايا جاب لي ال süzme yoğurt، هانتوما كيف ما كتشوفوا، ها هي هي ال süzme yoğurt. كنت بغيت نوريكم الطاسه ديالها كيفاش دايره، باش الا بغات تشري شي وحده هنا في تركيا يمشيو يشريو. كيكونوا داير بحال اليوغورت، ولكن هذا خاص بالسلطات، ما فيش الماء، مصفى، لبنه مصفى. تيقولوا لي اللبن مصفى. يعني باش اختي دابا نقطعوا الحيبات. هما البنيجيلات اختي كيتشواو دابا نقطعوا الحيمات ندوزو معاكم. تعال شوف اين ما اشوي الباذنجان. ابي يجي لعقلكم انتو تتشوي الباذنجان. تعال شوف احنا ايمن شوي الباذنجان. انتو اللي ما فيكم عقل. تعال شوف كيف ما يمشوا. ايه ماما، ايه ماما. عارفين حطي لها. Anne baba yemek değil 9'a kadar. صودا. ايه تدخل شوي. Görüşürüz. Tamam. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Hadi ben عسل، هات عسل، هات عسل. ها؟ عسل. ليش عسل؟ هات عسل شو بدك ان شاء الله. المهم هنايا الغزالات ديالي درت الصودا ودرت الملحة، كيف ما كتشوفوا الصودا والملحه. علاش البنات درت الصودا؟ باش يجي داك باش اللحم يجي فتي ما يبقاش قاصح، باش هكا كيبقى ديما. اي حاجة بغيتو ديروا اللحم، وبالاخص الا بغيتو تشويو اللحم ديروا عليه الصودا. الصودا هي داك شنو سميتها، بحال الوالناس عندنا في المغرب. دابا غادي نخليها فيه هنايا هي وديك المليحه، وغادي نمشي نقي داك الدنجال ونزيد عليه الثومه. المهم هانتوما معايا. كيف ما كتشفتوا قطعت الدنجال كيف ما شفتوا في الفيديو بهذه الطريقة. هنايا غادي نزيد عليه، شوفوا زينب فين لاحت ليا الثومه ما مقشراش، غادي نزيد عليه الثومه، هاد الكمية ديال الثومه اللي حاطه هنايا. غادي ضروري الثومه، حيت البنات الثومه هي اللي كتعطيه الطعمه. ادم مشى البنات يجيب لنا الخبز من عندهم، من عند محمد. قلت لي عجل لينا شي جوج خبز، يعني العجينة راها كاينه مع كيديروا الخبز تما في ال restaurant. صافي ادم غيبقى يصوني اليوم. سمع زينب قلت لي جيبي لنا الخبز. هانتوما نوريكم خبيزات كيديروهم على مزيناتهم، بالاخص ملي كيخرجوا من الفران. راه نشوف ملي كيخرجوا من الفران على مزيناتهم يا اختي. هانتوما ماما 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 سان دابا شتو البنات على مزويناتهم فنين. انا كيعجبني هاد الخبز مع هاد الاكلة. وعيني تنصايبوا الماكلة صحيبتي غتشبعي. دير الطاني سلينا ربعه غادي Birisini babaya bırak. تمام. Çünkü bu belki. يا ناري خويا سمعوا واش قال لي البنات. 9'da gelecek. قال لك قال لك تا بابا تا هو خليه ليه، غادي يجي مع 9 تا هو غادي ياكل، تا هو نخليو ليه الماكلة. شتو المحنة، حط البريكه تما. شتو المحنة، المحنة وما دير يا اختي. Ali Nazik'le birlikte. غادي ناسيك. Hepsini yiyeceğim o zaman. المهم صافي بركة هاد الثومات هادو ما غاديش نديرهم، بركة غير هادو. Hepsini yiyeceğim. وغادي نزيد عليه مليحة. البنات هذاك الدنجال اللي جاب لي محمد مع الدنجال اللي جبت انا يلاه غادي يكفى. قلنا راه بزاف ولا هذا ما كاين لا ما بزاف ما حتى شي حاجة. اشنو عندنا؟ اشنو؟ يلا ولا شيء. نديرو المليحه من بعد عاد نذوقوها. سوزما يوغورت، اللبن مصفى البنات. هذا اسمه اللبن مصفى. نوجدو هنايا هاد السلطة هادي. Ama restoranda bu kadar geç yapıyorlar. الله اكبر. الله الله. على مالي هز الله، ما انا خدامه في ال restaurant. خلطوا هاد اللبن اختي مصفى مع الدنجال والثومه والمليحه. Tahta duka. لا لا، تعال نزرع ما تضرب بلاتي لك. Baba en faydalısı bu. البنات الا كاينه الفلفله حارة حتى هي بالفلفله حارة كتجي على مزينات. هيا اختي ناري، انا كتحمقني بالفلفله حارة، كتحمقني اكثر من الدنجال، والله العظيم كتحمقني اكثر من الدنجال. صافي باقي بركة عليها اللبن مصفى، بركة. Tavaya koyuyorlar, yoğurt koyuyorlar. O oluyor 2 dakikada. Tadına bak. صافي دابا هنايا عندنا حاضره زين. Anne. Ne? حد يدك. Güzel. دابا اش غادي ندير هاد الناس، غنصفي داك اللحم من الصودا وغنديرو في المقله فوق البوطه. زينب ما عجبتهاش، قالت لك يا مام ما تاكلهاش. علاش؟ ناري تخلعات منها. هنايا اللحم نتوما البنات حطيته غادي يتقلى مزيان، تيحيد منه داك الماء ديالو، يتحار مزيان، وغادي نزيد عليه معلقه ديال الزبدة ولا جوج المعالق كبار ديال الزبدة، المهم على حسب عينيه. الزبدة ديال الماكلة البنات، ولا عندكم الزبدة بلديه ديروا الزبدة بلديه حتى هي كتعطي واحد الطعمه زوينة. صافي دابا هنايا غنخلي هاد اللحيمات هادو يتقلاو هنايا في المقله على ما يطيبوا. ذوقوا الملحة، شوفوا الملحة واش هي هذيك ولا لا، راكم عارفين الملحة حسب الرغبة البنات. ايوا صافي دابا ندوز نمشي نجمع داك البيطيجي، راه اختي البيطيجي شفتوه، نمشيو نجمعوه على ما بين تقلى اللحم وينشف من الماء. ايوا نقادو الاكل ديالنا ناكلو اختي. Oh, ben yiyeceğim. Anne Zeynep çok هنايا البنات زدت الزبدة كيف ما كتشوفوا حتى نشف اللحم من الماء، عاد زدت الزبدة. زينب اش كديري؟ عاد زدت الزبدة وغادي نخلي هاد الزبدة تقلى مزيان في هاد اللحم هذا، وهكا غادي يكون طاب طيب، هكا غيكون اللحم طاب عندنا. هو اصلا راه اللحم كيحيد منه داك الماء بالزربه كيطيب. علاش كنقول لكم ضروري تقليو اللحم بوحديته تيحيد منه الماء. Al getir 3 tane. وها هي البنات الاكلة ديالنا واجدة، العشيوه ديالنا كيف ما كتشوفوا. علاش قلت لكم كثروا الزبدة، ديك الزبدة خاصها تبقى تبان بحال هكا، خاصها تبقى الزبدة يعني تبان فوق هاد اليوغورت والدنجال. ايوا صافي الخبيزات هنايا ونشربوا ناكلوا عاد نشربوا اختي الكولا. Kola. ها Kola. وار دون ندير معايا ادم حسب ليا ما كاينه الكولا بقى من البارح. ايوا اختي كي جاتكم؟ الصلاة على النبي عليا راني اوسطا. ايوا سمحوا لنا لشهيناكم.